السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل مستمعي راديو أور وكل حبايبنا اللي عايزين يتعلموا تغذية. دكتور محمود حسنين، استشاري التغذية العلاجية والأمراض الناتجة عن سوء التغذية، وحلقة جديدة من برنامجكم سماعة وميزان. حلقة النهاردة هي حلقة خفيفة، بما ان احنا بنتكلم عن صحة الإنسان، فحابين ان انت عشان لو حبيت تبتدي تعيش حياة صحية، وحبيت ان انت سواء كنت عايز تخس او عايزة تخسي او عايز تتخن او حد عنده مرض مزمن، ضغط، سكر، كوليسترول، دهون، اي شيء من الاشياء اللي احنا بنتكلم عليها من الامراض المزمنة، وحابين نبتدي بداية صحيحة، لازم يكون موجود في بيت كل واحد فينا وفي مطبخ كل واحدة بعض الحاجات اللي بتتشرب او بتتحط في الاكل عشان خاطر تسهل لها موضوع انها تعيش حياة صحية. نبتدي برقم واحد، ان حضرتك لو حبيتي ان انت تفكري ان انت تخسي او تعيشي حياة صحية، رقم واحد احنا بنقول للناس ان السكر ده سم ابيض، وان السكر ده من بداية ما فكرتي للحياة الصحية لازما ان السكر ده يتمنع نهائي. طيب لو انا حبيت يبقى عشان نمنع السكر وعشان الحياة تمشي يبقى لازم نفكر في بدايل السكر. السكر احنا دايما كده بنقول للناس والله المشروبات او الاكل اللي نقدر نستغنى عن السكر فيه نمنعها نهائي. يعني انا شايف ان موضوع القهوة الواحد ممكن الصح ان هو لازم يشربها سادة، ولكن عشان يشربها سادة لازم يمشيها تدريجيا. فحضرتك لو بتحط 3 معالق سكر في فنجان القهوة، بعد كده خليه معلقتين ثم معلقة ثم نص معلقة لحد ما تشربها سادة. في مشروبات كتير ممكن تتشرب من غير سكر، وفي مشروبات انا متفق ان هي بتبقى صعبة ان هي تتشرب من غير سكر، واشهرها الشاي. فعشان كده بنقول للواحد يعني بقدر الامكان يحط بدايل السكر. ايه هي بدايل السكر؟ بدايل السكر هو السكر الدايت العادي اللي هو بدون سعرات حرارية. أأمن سكر دايت لو الناس حابة ان هي تعرف هو سكر الاستيفيا. ليه هو أمان؟ لأن سكر الاستيفيا ده سكر نباتي ملوش تأثير على الميكروبات النافعة بتاعة الجسم، ملوش مواد ضارة بتعمل لي مشاكل. سكر الاستيفيا عبارة عن نوعين. النوع الأولاني هو نوع اللي بيبقى طالع من الأرض اللي لونه أخضر شبه النعناع وشبه الملوخية، ده الأأمن والأفضل. وفي نوع تاني بيتحط عليه مبيض وحاجة تبيضه كده وحاجات صناعية فبيبقى أبيض، وده بنلاقيه في الصيدليات وبنلاقيه موجود تاني بسكر باسم الاستيفيا برضو، مش وحش. يعني أنا لما أجي أقارنه بالسكر التاني، السكر الدايت الأنواع التانية بيكون هو الأفضل، ولكن لو جيت أقارنه إن هو بالنوع اللي مش محطوط عليه مواد صناعية خالص، لا هو طبعا بيكون افضل من اي حاجه. من الحاجات اللي لازم برضو تكون موجوده في كل بيت الملح، ولكن انا ما بقصدش الملح العادي بتاع البيوت دوا، لان ده محطوط عليه حاجات صناعيه والصوديوم اللي فيه صوديوم ضار. ولكن دايما بنقول ان الملح الافضل هو ملح الهيمالايا او الملح الصخري، وان الناس بتوع الغده بياخدوا ملح بيكون زايد عليه يود. الملح ده مهم جدا للجسم، الملح مهم جدا للعضلات، الملح مهم جدا في ايام الجو الحار. الملح في ناس بيبقى عندها صداع لما بنديهم ربع معلقه ملح بيتحسنوا، ولكن مش الملح التاني، ده ملح الهيمالايا. الحاجه الثالثه اللي لازم تكون موجوده في كل بيت بدايل الدقيق. لازم الناس تتعود تعرف ان في دقيق شوفان، لازم الناس تعرف تتعود تبقى في دقيق شعير. الناس تبتدي تطحن حمص الشام ويبقى دقيق حمص عشان تقدر تعمل بدايل العيش. الحاجة الرابعة الكمون ده ليه فايدة حلوة جدا للجهاز الهضمي. الكمون في اوقات بيمنع امتصاص الدهون اللي حضرتك بتاكلها، فلو واكل اكله دهنيه كده ولا حاجه الكمون بيمنع لي الامتصاص، وبالتالي بيظبط لي الوزن بطريقه غير مباشره. الحاجه الرابعه المهمه جدا الكركم. لازم يكون في كل بيت كركم. الكركم ده من الحاجات الرائعة. في مادة بتطلع خلاصة الكركم اسمها كركمين، ولكن أنا مش بقول للناس لازم تجيب كركمين على طول. أنت ممكن الكركم بتحط منه بكميات. الكركم مضاد للالتهاب، الكركم مسكن للألم، الكركم بينظف الكبد، وكل الحاجات دي لما بتبتدي تتظبط
بتزود لي الميتابوليزم او بتزود لي نسبة الحرق عند الواحد بيبتدي يتحسن وبيزيد. فالكركم ده حطه على الزبادي، حطه على الرايب، حطه على المية، حطه على الشوربة، حطه على البيض. الكركم من الحاجات اللي لازم تكون موجودة في كل بيت. من وجود الزعتر ده من الحاجات بتحسن لك لو انت حبيت تعمل بدايل عيش وبتعمل عيش في البيت، سواء كان من الشعير او من حمص الشام. فالزعتر ده من الحاجات المهمة جدا عشان خاطر بيدي طعم، مفيد للجهاز الهضمي، قاتل للميكروب الحلزوني، ومفيد جدا للجسم. الحاجة اللي بعد كده اللي هي لازم تكون موجودة في كل بيت، خل التفاح. خل التفاح ده عايز حلقة لوحده، ولكن الناس بتفكر ان خل التفاح هو للتخسيس بس. خل التفاح بيزود لي حموضة المعدة، وبالتالي ان هو بيزود امتصاص الحديد ويزود امتصاص الزنك ويزود امتصاص البوتاسيوم والفيتامينات والمعادن اللي الجسم محتاجها. خل التفاح ليه تأثير إيجابي على الميكروب الحلزوني. خل التفاح ليه تأثير رهيب على مقاومة الأنسولين وعلى تأثيرها. مقاومة الأنسولين دي قصة كبيرة كده، بتأثر لي على الوزن وبتأثر لي على إن الواحد هيجيله سكر بعد كده. فخل التفاح من الحاجات المفيدة. زاد إن هو ليه تأثيرات معينة كده، إن هو لاحتقان الزور، لو غرغرت بخل تفاح بيضيع احتقان الزور، وفقط بيتعمل تونر كده للجلد، وحاجات كتير هنقولها في حلقة خل التفاح. الحاجة التامنة اللي لازم تكون موجودة في كل بيت ومتماشية مع رمضان اليومين دول، العرقسوس. الناس اللي هي بتقول لك لا انا ما بحبش طعمه وما بحبش ريحته، العرقسوس قاتل للميكروب الحلزوني. العرقسوس مفيد جدا لحاجة اسمها الميكروبيوم او الميكروبات النافعة اللي موجودة في الجهاز الهضمي، ودي على فكرة لقوا ان هي اللي ليها التأثير الإيجابي على صحة الإنسان في كل ما تتخيله، وليها التأثير السلبي في كتير من الأمراض، ومن ضمنها الأمراض المناعية والأمراض المزمنة. فالعرقسوس ما تستهونش بيه، العرقسوس مفيد للكبد، العرقسوس بيرفع الضغط. عشان كده الناس اللي هم ضغطهم عالي لا يفضل ان هم ياخدوا بكميات كبيرة. الحاجة التاسعة التمر الهندي. التمر الهندي ده مفيد برضو للجهاز الهضمي، وبرضو متماشي مع رمضان. مفيد للجهاز الهضمي، مفيد للجسم، فيه كمية فيتامين سي كويسة، فيه كمية حديد، مفيد للميكروبيوم. وحاجة جميلة جدا في التمر الهندي ان احنا لقيناها ان برغم ان التمر الهندي بيتحط عليه سكر، ولكن ما بيرفعش نسبة السكر، واحنا مش عارفين ليه. هل في حاجة في التمر الهندي جوه بتمنع ان الواحد سكره يعلى؟ فالعرقسوس والتمر الهندي. وبدل اتكلمنا على الاثنين دول، يبقى هنتكلم على الخروب من الحاجات الرائعة، ولكن عيبه السكر اللي بيتحرق معاه. فطبعا احنا اتفقنا ان ما ينفعش معاه سكر خالص، يا اما تاخد معاه سكر ستيفيا او سكر دايت على الاقل، او تشربه من غير سكر. فيتامين سي كويس جدا، برضه حديد كويس جدا، ومتماشي مع رمضان. الحاجة التاسعة اللي مهم جدا برضه للناس عشان صحتها، وخصوصا اليومين دول ايام الوباء اللي موجود دوا، وبرضه اللي عايز كمية فيتامين سي كتير ومضادات للاكسدة، الشاي المورينجا. الشاي المورينجا دي عشبة شبه الملوخية كده، موجودة عند كل العطارين، موجودة في كل الهايبرات، وبدأت تاخد وضعها في الفترة الأخيرة. كمية فيتامين سي كبيرة جدا، وكمية مضادات للأكسدة برضو حاجة محترمة جدا. فاصل صغير ونكمل بعد الفاصل الحاجات اللي لازم تبقى موجودة في كل مطبخ لحياة صحية. من أهم الحاجات اللي لازم تكون موجودة في كل مطبخ، ويمكن دي كنا المفروض إن احنا نبتدي بيها، إن أنت هتطبخ بإيه. كلمة هتطبخ بإيه، الموضوع ده خلاص. سوبر فود اللي فيها كل العناصر الغذائية اللي أنت محتاجها، أو السمنة البلدي هي اللي فيها أهم حاجة. ملهاش علاقة بالكوليسترول، ملهاش علاقة بالدهون الثلاثية، ملهاش علاقة بالأمراض المزمنة اللي موجودة. هي اللي فيها الصحة، وهي اللي فيها العناصر، وهي اللي بتتحمل درجات الحرارة العالية، ما بيطلعش منها شوائب أو ما بتعملش أي مشكلة. من الدهون الصحية برضو اللي لازم تكون موجودة، لازم زيت الزيتون. زيت الزيتون في أنواع منه بتستحمل درجة حرارة عالية، على الأقل بتستخدمه على البارد، بتستخدمه على الفول، بتستخدمه على الجبنة، بتستخدمه في حاجات كتير جدا. فزيت الزيتون من الحاجات المهمة. بعد زيت الزيتون زيت الحار. يعني أنا بدعو كل الناس اللي بتحب تاكل الفول، جربوا كده الفول بالزيت الحار. الفول لو انتوا لاحظتوا في عربيات الفول او الناس بتوع الفول اللي في الشوارع، دايما يقول لك زيت عادي ولا زيت حار. اشمعنى الزيت الحار؟ لان الزيت الحار على الفول
من الحاجات صعب هضمها، ولكن الزيت الحار اللي عليه بيساعد الهضم بتاعها وبيخلي ان القولون يقدر يهضمها كويس. فمفيش بيت يبقى مفهوش سمنه بلدي او زبده بلدي او زيت زيتون او زيت حار. لازم يكون في مطبخ كل واحد بذور شيا. بذور شيا دي بذور موجوده عند كل العطارين، حاجه كده من الحاجات الجميله اللي مش واخده حقها. يكفي ان انا اقول لك ان معلقه صغيره من بذور الشيا فيها 5 اضعاف كوبايه اللبن، فيها اوميجا، فيها مغنيسيوم انت محتاجها، فلازم تكون موجوده. لو حطيتها في ميه وسبتها مده وبعدين شربتها بتاخد العناصر اللي فيها ومفيده جدا للقولون. لازم يكون في بذور بذر كتان. بذور بذر الكتان دي اوميجا 3 مهمه جدا، مفيده للقولون ومفيده للجهاز الهضمي. لازم يكون في خميره، الخميره البيره او الخميره بس مش الخميره الفوريه، في نوع تاني من انواع او الخميره بس مش الخميره الفوريه، في نوع تاني من انواع الخميره. كميه فيتامين بي رهيبه، كميه حاجه اسمها سيلينيوم للناس اللي عندهم الغده، الناس اللي عندهم نقص فيتامين بي لازم تكون موجوده في كل بيت. لازم كل بيت يبقى يوميا موضوع الرايب دوا. طبعا انا مش هقول لك ان الرايب ده تجيبه منين، لان هو الرايب افضل حاجه ان انت تعمله في البيت. طريقه عمل الرايب سهله جدا. انت بتجيب اللبن، والاول بتجيب حاجه فخار تدفيها حاجه بسيطه، وبعد كده بتحط اللبن فيها وتسيبها لمده من 12 ل 24 ساعه بره التلاجة. بيبتدي يعمل رايب. ايه الفكرة؟ فكرة ان انت بتخلي فيه بكتيريا نافعة تشتغل على السكر اللي موجود اللي فيه، وبتبتدي تاكله، بتبتدي تخمر اللبن دوا. بعد كده حضرتك بتحطه في التلاجة، بيطلع لك القشطة على جنب وبيطلع لك الرايب على جنب. اللي يقدر ياكل القشطة فهي قشطة مفيدة، واللي يقدر ياخد الرايب لوحده ده مفيد جدا. مفيدة جدا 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 لحاجة اسمها الميكروبيوم، ودي لو تلاحظوا ان انا كل شوية بتكلم عليها، لان الميكروبيوم ده هو ده الاساس دلوقتي، اللي هو ميكروبات النافعة بتاعة الجهاز الهضمي. فلازم الرايب يبقى موجود في كل بيت. لازم الرايب الناس تاخده بعد اكلة تقيلة، لازم تاخده ما بين الوجبات. اللي زي الرايب برضه هو الزبادي. افضل زبادي اللي يتعمل في البيت، وكل ما يطول فترة التخمر بتاعه عشان تخلي البكتيريا النافعة تكتر اكتر وتشتغل عليه. لو ما كانش هات الزبادي البلدي، هات الزبادي اللي كامل الدسم. اوعى تفكر ان انت تقول لي حاجه اسمها خاليه الدسم دي خالص. خاليه الدسم دي بيضحك عليك وبيدوك السكر وبيدوك الضرر في الحاجه، وبياخدوا هم الحاجات الخير. بحب قوي ان انا اقول للناس خدوا الزبادي البلدي، لان في الغالب ده بيبقى نتيجه لبن جاموسي، انما الشركات اللي بره بيبقى اللبن معظمه هو لبن بقري، لان الجاموس ما بيجيبش الكميه دي كلها. زياده على ان الشركات بره لازم بتدي كميه هرمونات وكميه مضادات حيويه كتيره جدا عشان خاطر البقر يجيب لها كميه اللبن دي. فبنقول للناس والله يا اما تعملها في البيت، يا اما ان هي تكون على الاقل بلدي. طبعا مش هنقدر نتكلم على كل الحاجات دي وننسى الليمون اللي هو لازم يكون موجود. كمية فيتامين سي كويسة، ملطف للجهاز الهضمي، برضو بيساعد في زيادة الحموضة بتاعة المعدة. لما بنقول كلمة زيادة الحموضة بتاعة المعدة مش معناها بنقول للناس ان انتوا هتزودوا الحموضة اللي عندكم والحرقان بتاعة صدركم، لا، ده انا بزود الحموضة بتاعة المعدة اللي بتساعدني في هضم الاكل وبتساعدني في امتصاص المعادن. فكل البيوت لازم يكون فيها ليمون مضاد للميكروبات وفيتامين سي زي ما قلنا، ومضادات أكسدة وحاجات كتير جدا. من الحاجات اللي لازم تبقى موجودة برضو في كل بيت الزنجبيل، وخصوصا الأيام دي، ودوره في الجهاز التنفسي ودوره في تنشيط المناعة، وان هو قد ايه مفيد للصدر. وحتى احنا في حالات لا قدر الله الاصابة بكورونا ان احنا بنخلطه بالكركم وبنديه سواء مع اللبن او مع المية، وفي اوقات بنخلطه بالقرفة، وده من الحاجات المشهورة جدا في تنشيط المناعة. كمان دوره الاساسي في تنشيط الجهاز الهضمي. بمناسبة الكلام على الزنجبيل، هنقول وصفة صغيرة كده بسيطة قوي للناس اللي بيجي لها برد يجربوها قبل ما يجربوا أدوية البرد. اغلي معلقة صغيرة من الزنجبيل مع معلقة جنجبيل مع معلقة كركم، وبعد ما يبردوا اعصر عليهم ليمونة واشربهم لمدة 3 أيام مع بعض، هتشوف نتائج هايلة. من الحاجات اللي لازم تبقى موجودة برضو القرفة ودورها في تخفيض السكر، ودورها في تخفيض بتساعد في محالات مقاومة الانسولين. القرفة ممكن تتحط على الزبادي، ممكن تتحط على الرايب، ممكن تتحط على الزنجبيل، وممكن تتخلط بأنواع أكل كتير.
حلقة خفيفة اتكلمنا عن بعض الحاجات اللي هي لازم تكون موجودة في كل بيت. هنعيدها كده ونقولها تاني لأن مهم جدا. هنحاول نعمل في الأيام الجاية أشهر الحاجات دي ونعمل عليها حلقات، نجمع 4-5 حاجات من الحاجات دي ونعمل عليها حلقات باستفاضة، لأن كل حاجة فيهم يتعمل بيها حلقة لوحده. هنعيد تاني ونقول إن أنت آن الأوان إن أنت ترمي الزبدة الصناعي وترمي السمنة الصناعي وترمي الحاجات اللي هي كلها معلبات، والحاجات الصناعية دي هي دي اللي بتجيب الأمراض. لازم بيتك يكون فيه سمنة ولازم يكون فيه زبدة طبيعية. محدش يقول لك والله لا أصله هي غالية أنا مش هقدر إن أنا أجيبها. هقول لك إن الصحة أغلى وأنت بتصرف الموضوع على العلاج بطريقة تانية، وبتجيب أدوية وبتجيب حاجة، فلازم تصرف على السمنة وعلى الزبدة البلدي والطبيعي. على الأقل يبقى فيه زيت زيتون، لازم يبقى فيه زيت حار، لازم يكون فيه بدايل السكر، بدايل الملح، بدايل الدقيق اللي قلنا عليها، الكمون، الكركم، الزعتر، خل التفاح، عرق سوس وتمر هندي وخروب، شاي مورينجا، بذور شيا، بذور كتان، خميرة. لازم يكون عندك جوز هند. الجوز هند من الحاجات الجميلة. لازم يبقى موجود قرفة، لازم يبقى موجود زنجبيل والرايب، وأخيرا الزبادي. دمتم بصحة وعافية. كانت حلقة خفيفة كده. لو حبيتوا تستفسروا عن أي حاجة من المكونات اللي احنا قلنا عليها بتعمل ايه وفايدتها ايه للجسم، وهل لو زودنا منها فيها ضرر ولا لا، ابعتوا لنا على صفحة راديو اور او على صفحة سماعة وميزان، وان شاء الله نلقاكم في حلقة جديدة من برنامجكم سماعة وميزان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.